الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام في لقاء متجدد مع حضراتكم. نحاول نطرح في طرح ونناقش في قضية أو نتكلم عن فكرة أو قصة بحيث إن يكون فيها نفع وإفادة لينا إن شاء الله. والنهاردة تعالوا بسرعة نتكلم عن قصة واحد ممكن كندي اسمه تيري فوكس. تيري فوكس ده شاب كندي اتولد في 28/7 سنة 58 في القرن اللي فات. شاب كان عادي جدا، ما كانش فيه أي حاجة سبيشال بالنسبة له يعني. كان شاب طلع ابتدى يلعب بيسبول وابتدى يلعب بعض الرياضات، ما كانش موفق أو في رياضة فيها. لما عنده بقى 19 سنة وفي سنة 76 كان راجع البيت بتاعه سايق العربية، فجأة كده ما خدش باله، مركز خبط في ظهر عربية شاحنة وعمل حادثة، وحس بشوية ألم بسيطة في رجله. لكن بعد فترة الدكاترة ابتدى الألم يعوده كتير. الدكاترة قالوا له للأسف عندك سرطان في العظم ولازم نستأصل رجليك اليمين. الشاب طبعا كان مستاء جدا ومتضايق جدا ليه وكلام من ده والموضوع كده. العلماء قالوا له ربما او الاطباء قالوا له ربما يكون ده الحادثه ليها دخل او ملهاش دخل، لكن لازم رجليك تبتر. حاول يقول لهم طب ممكن نعمل حل، طب نشوف. قالوا له للاسف الشديد، وهنا كانت نقطه التحول. خلي بالك في المحنه ممكن تكون نقطه تحول للاحسن او للاوحش. هو الولد في اللحظه ديت قال لهم طب ايه المشكله؟ قالوا له في ابحاث عن السرطان وعن كده، لكن لسه في طور الدراسه ومحتاجين تمويل ليها لا يقل عن 10 مليون دولار كندي، طبعا مش متوفرين. فبالتالي احنا الحل الوحيد قدامنا دلوقتي هو بتر رجليه. الشاب طبعا خضع للمسألة وتم بتر رجليه. لكن الشاب بعد ما تم بتر رجليه على فكرة كان عنده طاقة غير طبيعية. ابتدى يقعد على كرسي متحرك وابتدى يلعب سلة لدرجة ان هو كسب المسابقة الوطنية للاعبين على الكراسي المتحركة 3 سنوات متواصلة. الشاب ده كان قرا قصة عداء امريكي برضو كانت حصلت له نفس المشكلة وتم بتر رجله، والعداء ده ابتدى يكمل. الولد قرر في سنة 79 في اغسطس ان يخش في ماراثون ويشارك فيه ويجرب. كانت عنده مشكله كبيره جدا، وهي ان هو اول ما قطعوا له رجله وركبوا له طرف صناعي، اول 20 دقيقه بعد ما بيركب الطرف الصناعي الم رهيب لا يمكن تحمله والتهابات ويعني تخيل انت لحم مع يعني مع عظم مع حديد، يعني الم لا يمكن توقعه. الى جانب ان الولد تعب جدا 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 اثناء فتره علاجه، لان هو كان بياخد علاج كيماوي. والاطباء قالوا له احنا هنبتر لك الساق وتاخد كيماوي، نسبه تحملك ليه هتخلي درجه شفائك من 15 ل 50%. الشاب تحمل، كان عنده قدره على التحمل غير طبيعيه. دخل الماراثون اللي قلت لكم عليه في اغسطس في سنه 79 وطلع الاخير على الماراثون دوت. وبعد اخر عداء دخل هو، لان كل العدائين اللي بيجروا اصحاء عاديين ما عندهمش مشكله. هو دخل بعد 10 دقائق من اخر عداء، لكن مع تصفيق وبكاء واحتفال الناس كلها بيه. لما حصل كده هو كشف بقى للجماعة عنده في البيت ولأهله وقال لهم أنا بقالي 14 شهر بتدرب عشان الماراثون ده، لكن أنا هعمل ماراثون تاني. أنا هجري من شرق كندا لغربها، من المحيط الأطلنطي للمحيط الأطلسي، عشان إن أنا أجمع فلوس. أنا أملي أجمع مليون دولار. وبعد فترة قال لهم لا، أملي أجمع 2 3 4 مليون دولار. وبعد كده قال لهم ليه لا ما أجمعش 10؟ وإحنا عدد سكان كندا وقتها كان حوالي 24 مليون نسمة. قال من كل مواطن كندي دولار هجمع 24 مليون دولار. هتعمل إيه يا ابني؟ قال لهم هجري من شرقها لغربها. وراح المحيط وحط رجليه في المحيط وملأ ازازتين ميه، وقال انا هاخد ازازتين الميه دولت، ازازه هخليها عندي ذكرى وازازه هفضيها في المحيط التاني من الشرق للغرب. تخيل البني ادم ده بيفكر ازاي وبيعمل ازاي. اوعى تفتكر ان الدنيا كانت وردي وان الناس سقفت له طبلت له، لا. الصحافه الكنديه بعضهم قالوا له انت بتعمل الكلام ده عشان انت متضايق من الطبيب اللي عالجك وادالك تشخيص غلط. بعضهم طلعوه في صوره ان هو سيء التعامل مع اخوه، بيتعامل مع اخواته بطريقه مش كويسه. دايما اللي ليه هدف وليه نجاح هيقابل معوقات، مفيش حد هيعدي كده بالساهل. المهم هو تمسك برايه، طلع وابتدى فعلا في 12 ابريل سنه 1980 يجري من شرق كندا لغربها. قعد يجري 143 يوم. كان بيجري يصحى من النوم الساعة 4 الفجر، يجري 12 كيلو وبعدين يخلص ويريح، وبالليل يجري 14 كيلو. بيجري كل يوم 26 كيلو. في 143 يوم جري 5373 كيلو. أول مرة طلع يجري خالص كان الجو سيء ومطر وشتاء، والجو كان سيء وكان محبط جدا. حاول يبعت لجمعية السرطان الكندية إنها تدعمه وتبعت له فلوس وتبقى معاه،
طبعا تشككوا فيه وقالوا له انت عندك مشكله، لازم تجيب لنا ورق ما يثبت انك هتقدر تجري فعلا زي ما بتزعم. الى جانب ان كان عنده مشكله كمان، ان هو كمعظم الرياضيين كان بيحصل لهم تضخم في القلب، لان هو كان رياضي وكان بيحاول يجري ويعداء ويلعب وهو صغير وكده، فعنده تضخم في القلب، فقالوا له مش هتقدر تجري. هو تحدى كل ده وطلع جري زي ما قلت لحضراتكم. لكن بعد 143 يوم طلع يجري يوم 1 سبتمبر 1980 ما قدرش يجري وجاله كحة شديدة جدا. خدوه على المستشفى، اكتشفوا ان هو عنده سرطان في الرئة، السرطان امتد للرئة عنده للأسف الشديد. قعد وقتها، كان بعد ما قابل قلت لكم معوقات كتيرة واكتشف ان هو مش هيقدر يعمل الموضوع لوحده، في راجل بس كان ابنه مات بالسرطان هو اللي سنده ودعمه، وهو اللي بعد كده ابتدى يحافظ على الماراثون حتى بعد وفاة الولد اللي هو تيري. ده الوحيد اللي ساعده واحد اصدقائه، ولم فلوس من اكتر من حته بحيث ان هو يقدر ياخد عربيه فيها بعض الاسعافات الاوليه والحاجات وتمشي معاه. وفي الاول كانوا سواقين الطريق كانوا بيضايقوه جدا وما كانوش بيتفاهموا معاه، لحد ما الولد الناس ابتدت تشوفه، بقت تطلع قرى كامله تستناه وتستقبله استقبال الابطال وتدعمه. الجمعيه القوميه للهوكي في كندا ابتدت تدعمه وتديله شيكات. ابتدى في اي مناسبه وطنيه يستدعوه، عملوا له تماثيل هناك، في تمثال برونز معمول لاسمه. النقطة اللي بعد ما كمل ال 143 يوم وقف عندها وما قدرش يكمل، عملوا هناك شاهد وكتبوا هنا توقف تيري فوكس عن الجري، وراح المستشفى واستسلم للأسف للمرض. وبعد ما قعد من سبتمبر إلى 28 6 سنة 1981 مات تيري فوكس. بيسألوه ايه الحاجة الوحيدة اللي ندمت عليها؟ كان قاعد مع والدته يوم عيد الميلاد في 1981، قال لها انا ندمت ان انا ما اشتغلتش وما جبتش فلوس وما جبتلكوش اي هدية في عيد الميلاد، لان انا ما عملتش اي فلوس ليا. مات الولد، والماراثون لحد دلوقتي بيتعمل، حتى في بيمشي في حوالي 60 دولة في العالم، منهم بالامارات وبيروح ابو ظبي ودبي وكده. ولد غير التاريخ. تخيل حضرتك في يناير 2018 اللي فات وصل الدعم اللي اتلم من بعد وفاته، لأنه هو من بعد ما مات وحتى يومنا هذا لازال بيتلم للصندوق بتاعه فلوس، وصل الدعم 750 مليون دولار كندي. هو مات لكن لازال الخير اللي عمله موجود لحد دلوقتي، بغض النظر جنسيته ايه، ديانته ايه، فكرته ايه، المهم انسانيته ايه. ده انسان تحدى كل الصعاب لحد دلوقتي، كل الناس بتتكلم عنه. عملوا له نصب تذكاري يوم وفاته، اعلن الخبر في الجرايد الرسمية وعلى التلفزيون الرسمي. كان كل مناسبة بيتم ذكره فيها كنوع من انواع الافتخار بيه، لانه اثر في اللي حواليه، لانه كان عامل فرق. شاب برجل واحدة كان عايز يجري ماراثون، يصب ميه في المحيط ده من المحيط ده، لان عنده هدف. لو عندك هدف لازم تموت نفسك عشانه، ولازم تواجه كل الصعوبات، وعمرك ما تتخيل ان الطريق هيبقى سهل. عمر الطريق ما كان سهل، الحياة مليئة بالصعاب، لكن العزيمة والقوة والإرادة كان نتيجتها ان الولد ده جمع 750 مليون دولار كندي حتى بعد ما مات، بيستخدموا حتى الآن في المجهود الطبي والأبحاث العلمية. مش قادر اقول حاجة عن الولد ده لان قصته مؤثرة جدا جدا، في تفاصيل كتيرة فيها. حاول تخش على النت وتقرا وتعرف، لان مش عاوز اكتر الفيديو اكتر من كده. لكن فعلا شكرا شكرا لكل الناس اللي عملت اسهامات افادت الناس، شكرا للدكاترة اللي بيموتوا نفسهم عشان خاطرنا دلوقتي، شكرا لكل واحد بيعمل خير للناس. واعلم ايا كان اللي بيعمل الخير ده ربنا سبحانه وتعالى هو اللي هيجازيه بيه، لنا ولا انت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.